السلام عليكم. دائما مع وصفات لمياء. اليوم حنقدم لكم جواز بيض غير بالحميصه والبطاطا، ودرت بالكركاسه تاع الدند. جا ما شاء الله وجا البنه رائعة. شوفوا كيفاش جا المرق خاثر، وجا كما قلت لكم ما فيش المقادير بزاف، وجا واحد البنه روعه روعه. يلا نبداو على بركة الله. صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. بسم الله. درت انايا حبه بصله كبيرة، درت هذاك البصل الطويل الاخضر، اللي عندكم بصله مدور ديروا. درت كركاسه تاع الدند، ودرت 6 مغارف تاع الزيت، ودرت شوية ماء واحد 3 مغارف هكاك، وخليها يتقلى على نار متوسطه. بعد ما تقلات، انا نسيت هنا المغرفه تاع المارغرين ما درتهاش، ودرت الاغصان تاع المعدنوس، انا ما قطعتهمش باش تجيني سهلة باش نحيهم. انا ولادي ما يحبوش المعدنوس هكايا مقطع. بعد ما تقلى درت انا الماء، مرقت غير شوية نخليها تتكتك باش نديرو التوابل. انا دوكا درت التوابل، درت انايا morceau صغير قرفه، ومغرفه صغيرة فلفل كحل، ومغرفه تاع dessert الملح. خليها تتكتك شوية واحد 10 دقائق هكاك، ومن بعد نضيفوا الماء، ما نمرقوش بزاف، البطاطا سهلة باش تطيب. ومن بعد نخلوها تغلي. وضفت الحميصه، انا عندي هنايا طايبه خاصها غير شوية تكمل طيابها مع البطاطا. خليها تغلي واحد 10 دقائق. من بعد قطعت البطاطا ديالي، شوفوا غسلتها ونقشرتها وقطعتها. درت انايا هنايا 4 حبات كبار، درتهم على حسب الافراد العائلة. شوفوا ما خليتهاش تغرق بزاف البطاطا، شوفوا جات غير شوية من الفوق. زدت هذه كمية تاع البطاطا اللي بقات لي، قطعتها وحطيتها هكذا، ما زدتش كمية تاع الماء، هذه تكفي. شوفوا البطاطا ما خليتهاش تغرق، البطاطا سهلة باش تطيب. وغلقت الكوكوطه ديالي واحد ربع ساعة الى 20 دقيقة. بعد ما طابت شوفوا جات ما شاء الله، والمريقه عاقده والبنه رائعة. سيوها مش حتندموا عليها، كما قلت لكم سهلة الطياب، تمتم الطيب. وضفت لها المعدنوس. دوك نحطها في الصحن التقديم، ما فيهاش المقادير بزاف والبنه رائعة. شوفوا جات ما شاء الله، واللي عنده الدجاج ولا يقدر يديرها بالدجاج. انا درت هذيك الكركاسه غير على جال البنه، وضفت له المعدنوس، درت له رشه تاع القارص، هو الجواز الابيض يحب القارص، وضفت له المعدنوس. الجواز الابيض يحب المعدنوس، جا ما شاء الله والبنه رائعة. سيوها مش حتندموا عليها، روعه روعه، ما فيهاش تكاليف بزاف وتجي بنه علامة. تابعوني ولاد بلادي وبنات بلادي، مع السلامة الى فيديو اخر ان شاء الله. طبق جزائري والبنه علامة. مع السلامة.